اخره. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا اخوتي، انا درت غندير واحد الطاجين ديال الدجاج. هذا الدجاج croisé. كما كتشوفوا راني درت ليه الاقامة والقرفه المعروفه، درت الملحة، البزار، كمون، سكنجبير، شوية القرفه، الثومه محكوكه، ملحه، سكينجبير، ودرت الخرقوم البلدي، ودرت واحد زعفران الحر حتى هو، ودرت فيه شوية الماء باش يتقلى فيه شوية، ما نكثروش. هانتي يلاه دابا كنقليهم بشوية بشوية، نقلبو. من بعد كنديرو الزيت البلدية، بسم الله. نخليوه يتقلى مزيان ونرجع معاكم ان شاء الله ونشوفوا واش غادي نخضروا معاه. وكل واحد كيدير على حسب داكشي اللي بغا. تقدري ديري على الدجاج والبصله، تقدري ديري مع الخضار. انا كيعجبني مع الخضار طاجين اليومي. نخليه يتقلى مزيان ونشوفوا واش غنضيف عاوتاني من بعد. هاد الخضر اللي غادي نخضر به الطاجين، عندي الخيزو، عندي سلاوي، عندي courgette والبطاطا. هادو هما الخضر اللي غادي ندير. هانتوما اخوتي، ها هو الطاجين راه كيطيب مزيان تقلى. غادي نزيد عليه بسم الله قزبر ومعدنوس، نزيد عليه بصله مقطعه، الا كثرتيها في الطاجين راه كيجي زوين وكيجي عاقل. دابا غندير نصفو الخضر ديالنا. ندير البطاطا هي الاولى. كما كتعرفوا البطاطا راه خصها تكون تحت باش تبقى رطبه. نقادو الطاجين ديالنا. من بعد كنديرو الخضار، كنزيدو الخيزو، باش تزوين الطاجين كتستفي فيه الخضرة، كطيب كلشي في خطره، ماشي بحال الكوكوط ولا المقله كتسلحم يطيب عاد تزيدي الخضر. اما الطاجين كديري كلشي، غير اللحم كتقليه وصافي. غنبقاو على الطريقة هذه تنكمل ونرجع معاكم. شوفوا اشنو المراحل الاخرى اللي كنزيدو. من بعد ما زدنا الخضر كاملة، حنا درنا الطاجين، غنزيدو مطيشه، نزيدو حامض مع عندنا الدجاج. انا حتى في اللحم كندير الحامض، عزيز عليا الحامض، واحد يدير على حسب داكشي اللي كيعجبو. نديرو فليفله حارة على حسب اللي كيبغيها، ها هي فليفله صافي. وفي الاخير كندير واحد رشيشه ديال الملحة، بسم الله، فوق هذوك الخضر اللي درنا حنا درنا الملحة، ولكن غنزيدو الملحة كما كتشوفوا ها نتوما صافي. ونغطيو على الطاجين ديالنا، نديرو فيه واحد شوية الماء ومرة برا نراقبوه حتى يطيب، ونرجع معاكم ان شاء الله ونوريكم النهاية ديال الطاجين ديالنا. وكنقول لكم تبارك الله عليكم والى الملتقى. يلا حتى نشوفوا الطاجين ملي يطيب ان شاء الله. نكون معاكم. هانتوما اخوتي خواتاتي، ها هو الطاجين ديالنا طاب ما شاء الله. في الاخير كنزيدو واحد خويه ديال الزيت البلدية. كيعطي واحد المذاق اكثر لذيذ. كنتمنى تجربوه وجا زوين. كنتمنى لكم الصحة والراحه، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيده. والى فيديو اخر ان شاء الله، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.